السلام عليكم متابعيني. بسم الله الرحمن الرحيم، اللهم صل على محمد وآل محمد. طبعا طلب من متابعة لي، قالت أني عازلة وأريد خبز بس يكون كيلو كامل، وسويت وياه سمك شانك. وطبعا هذا الطحين سيال، بس شلون ضبطته راح تشوفوه بالفيديو كل تفاصيله، وسمك شانك كل تفاصيله. يلا تعالوا نبدأ بالفيديو. طبعا هسه عندي كيلو من الطحين، انا قسته بقلاصات، وهذا القلاص نفس القلاص المقياس اللي عندي البنفسجي، يعني قياسه بالشكر والدهن 250، بالطحين يصير 180. هذا القلاص جبن انقر نفس القلاص القياس اللي عندي البنفسجي. هسه اني طحين شوية سيال، شو استخدمت؟ استخدمت هذا طحين سيال، استخدمت هذا نفس القلاص، هذا وهذا نفس القياس. استخدمت 4 اكوابه من الطحين مال حصة، شوية سيال، يعني مو يعني ما ينخبز بوحيده، 4 قلاصات. وهنا ناخذ قلاصين طحين صفر، اي نوع طحين صفر استخدموه. هاي القلاصات ال6 معناته ايش قد؟ معناته كيلو من الطحين. هاي طلب لمتابعتي، كيلو من الطحين. هذا كيلو هسه صار كيلو طحين. هاي كل الزينة الخمرة مال نورس. حستخدم ظرف كامل يعني خاشوقه، نستخدم خاشوقه ملح، نخلطهم. هسه ندير مي تدريجيا، شوف شلون يصير. لان الافضل بداية. هاي بعد ما نلم الطحين شوفوا شلون راح اضيف شوية. هاي طريقتي اني بالعجين، شوية من جوه، نريد احنا يفتح العجين ويرتاح وينطينا قوام يجنن، يطلع لنا فقاعات ونذير شوي من فوق هالشكل. هالشكل نعوفها ترتاح ربع ساعة. هسه بعد مرور ربع ساعة ضبط، شوف شلون صار عندي العجين. بدينا هسه بالمي ونعجن بهالشكل. شوفوا شلون لزم، الحمد لله والشكر. من ضفت قلاصين صفر وياي، يعني تقريبا اقل من نص كيلو، يعني ربع كيلو قولوا، صفر وثلاثة ارباع كيلو طحين مال لزم، الحمد لله وصار يخبل. هو مبين طحين زين هسه يبين لو بالخبز، يعني تخبزين. لا بين من العجين هسه هنا، يعني تبين طحين زين لو مو زين. شوفوا هذا رديته، وهسه اتركه لحد ما يتخمر. اذا هسه احنا صيف ياخذ ربع ساعة ثلث ساعة، بس بالشتاء لا ياخذ وايد. واذا ما اختمر يعني معناته ما راح يطلع لكم بيها فقاعات، راح يطلع لكم الخبز مجلق وما ينخبز حلو. فحنتركه، نغطيه ونتركه لمدة ربع ساعة 20 دقيقة يختمر. هسه هنا عندنا سمك، هذا اسمه شانك، شوفوه بس خشن، تقريبا الكيلو مالته 5.5 الكيلو. انا جبت كيلو وين طلعن 4 سمكات، بس هذا بدون سنون، احنا نحبه. بعد باقي المحافظات ما اعرف شو يصحوا له، بس احنا ببغداد يقولون عليه شانك. راح ننظفه. انا اول شيء اوخر القشر مالته، هذا القشور مالته كلها اوخرها. كملت القشور كليتين، نقطع ذن الزوايد ما نريدهن. قطعنا هذا كله عماتين. نفتح من البطن، نطلع هذا كله الزايد. هاي تشبع اليوم البزونه. وهسه نغسل. ونجي نسوي له شرحات بهالشكل حتى يطب النكهة والتتبيلة كلها بيه. شوفوا هيك، هذا ما بيه سنون، ما بيه عظام. هاي نظفناها بهالشكل، كلهن راح اكملهن بهالطريقة. هنا عندي للتتبيلة مال السمك اخذ تقريبا خاشوقة وشوية ملح، ناخذ شوية فلفل اسود، راح استخدم كاري، راح اخذ خاشوقتين كوب او 3. نستخدم القشر مال الليمون، تعطينا نكهة وطعم كلش طيب للسمك. ناخذ بس القشر. هسه انا كملت قشر الليمون، 3 ليمونات اخذت القشر مالتها. نخلط. نتبل. شوفوا ما شاء الله. هسه راح ابدي اتبل بيه هالشكل. نضيف البطن مالتها. بهالشكل. هاي همتين. هسه كملت السمك تتبيلته، اضيف له طحينه بهالشكل. بهالشكل هيجي ناخذ كل الاتجاهات طحين. طبعا هذا طحين مال حصة عادي، اي نوع استخدمه لا تهتمون. نشتغل ويا الخبز ونقلي. هسه اختمر العجين، ما اخذ بداية ربع ساعة لان جو حار تعرفون انتو، قعدت بالطرمه احسن لي. وشوفوا شلون اختمر عندنا ما شاء الله. هسه شو نسوي؟ نخلي طحين هنا دينا بالمي، احنا نصيح نشنق، راح اشنق. شوفوا مختمر ويخبط. هو مبين اجمل شيء بالخبز شنو هي؟ هاي الرنه ماكو. طبعا هاي الرنه الخبز ماكو. ايه اجمل شيء بيها بالخبز. طبعا انا اشنق كبار، انت اذا تريدين هاي اللي طلبت مني خطيه طالعه وحد انه تشنق، تشنقين على قد انت اللي تعرفي. انا اشنق كبار، احنا نحب خبز كبار ما نحب خبز صغار. وهسه عندنا ويا الخبز جبت السمك خليت دهن وراح اقلب واقول بسم الله. وهسه صار لي 10 دقائق من عالقته، نمسحها شوية بهالشكل. وهاي بدينا نطرق. قول بسم الله. بسم الله. وهسه نقلب نقول بسم الله. اللهم صل على محمد وعلى محمد. صار مقرمش. هاي يقول بسم الله. شوفوا ما شاء الله. بسم الله. وهسه شوفوا ما شاء الله يجنن. نخليه بمصفي على مود يذب الزيوت كلها. دب نقول بسم الله. بسم الله. هاي بسم الله. بسم الله. شوفوا شلونه ابو بنين، بس اعصر لنا ليمون. تقول جبن عرب. اي والله اعصر لنا ليمون عليه، ما عدا هو بيه قشر الليمون. ويلي. اي. طلعون بي ليمون. شنو لازم؟ مو بس على السمك، إيه. لا على الطماطة شوية. اي بس شوفوا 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 الجبن، شوف اللهم صل على محمد وعلى، ماكو اي سنون. سووه. بعد بطنه يخبل. الله. بس شنو؟ بسم الله. يبدي يقول بسم الله. والخبز. والخبز لازم شو تسوون؟ هيك هيك. تعال شوف شلون راح اسوي لفه ابو بنين، قرب ايديك. هيك. يلا. سمك هذا بدون عظام، حتى تشوط خلوه بالقلايه الهوائية. وش نرجع نسوي همينه؟ شباب. أه؟ نرجع هم نعطيها ليمون. هم حطوا لنا like. إيه. حطوا لنا like. خلون هاي وياها خيس شوية عنبة. حطوا لنا like هذا المقطع وجربوه هيك. ما شوية عنبة. ما تخسرون اي شيء. عنبة لا هواية. ايش قد؟ شوية حتى الخبزة ما تتدمر حراماتك. اي. بس مجرد نكهة. اي. تخلون شنو هي؟ هاي خلوها كليتها. الله. بسم الله. وتلفوها لفه. صدق لفه. عاشت ايدك. بيها. قول بسم الله. شوف شلون خبز ما شاء الله. بس لا تحطونا من انا سويت طلب ال like. للمتابعة الي ان شاء الله ما يقطعون ال like. شوفوا ما شاء الله شلون خبز بفضل من الله خبل بعد، وما عدا سيال والله العظيم. بس انا ضفت لهذا بس لا يخبل صار. ذاك حطونا وصلونا 100,000 like. مليون وصلونا بذاك. اي اسمه شانك. هذا بعد فقره حلوة. مو واحد ياخذ الشانك. اي الشانك يسال المواطن يقول له شلونك؟ اي شلونك؟ يا شوف هاي اللوخ، شوف الله هيجي ماكو لا الله. وهي اكلته المفضلة ام بنين، انه واحد يقعد خارج البيت يعني. بالطرمه قعدنا حتى ما زفرنا البيت. داخل. الله. شوي الخبزة نجيب هاي، شوفوا شوي وين حغمزه بالعنبه. شلون نقول بسم الله. الله. هسه قرب فيديونا للانتهاء واقول لكم شكرا على المشاهدة، تحياتي لكم منوعات ست بيت ام بنين، ان شاء الله التقيكم في فيديو جديد.